طبعا انت صوج البلاوي كله. انا شو مسوي؟ اي، ضيع الشغل كله علينا بفهامتك. يا شغل. فاهم فاهم، اكبر فاهم هذا. اسمع. نعم. بيع الحبوب. ايه. شغله يراد لها شطارة. زين. قوة اعصاب. okay. اهم شيء تعرفون الزبون. نعم. شي يريد. ايه. مفهوم؟ مفهوم استاذي. بس اقول لك هاي الكبسله مو حرام، كبسله مو حرام، الكبسله مو حرام. شلون؟ مو حرام هاي الكبسله. استاذي. نعم. خلي انا اقرب، راح اردمك هلا اشمره بالشط. ما اعرف اسبح. اسمع. اشمري بالشط. اسمع. نعم. توسلت وجابك ابو اللول بواسطة يمي. صحيح. انت هنا عامل تبيع حبوب. ماشي. مو تعطي نصائح. okay. مفهوم؟ مفهوم. اهم شيء قوة الاعصاب. ماشي. فهمتوا؟ ماشي. زين. صار. استاذي. انا شربت. شربت حبايه؟ لا. شربت الشغلة. عافية. ايه. عافية ابو اللول. وانا هم شربت. شو شربت؟ مو الشغلة. شربت مي. نعم. بلا شقه. خله موته استاذي، خله موته هذا واخلص من عنده. سمعوا. نعم. واهم شيء بشغلنا. اي. من نبيع هاي الحبوب ما نشرب. ما نشرب. العالم تشرب. okay. احنا نساعد الناس. المساكين. قضية. الموظف. صحيح. تعبان. اي. راتب ماكو. زين. ياخذ حبايه ينسى ينسى ينسى. حلو. المجرم. ايه. ياخذ حبايه ينسى. ينسى. ها. يتذكر. يتذكر. عافية ابو اللول. زين انا شلون اعرف الموظف من الحرامي؟ اقول له وين هويتك؟ اسكت اسكت، فاهي فاهي هويتك. هاي الشغلة يمي، انا اعرف الناس كلها. عافية ابو اللول. صغير من كبير. عافية. المعلم من الموظف. عافية. طالب من الحرامي. ايوه. ولك بس عوفونا على العالم هسه بيع الحبوب كلها، اخذها كلهم كلها. اعصابك ابو اللول. اعصابك. اعصابك. وهسه. نعم. راوني شطارتكم. okay. مفهوم؟ عد عيناك. الزم. الزم. انت ابو الحاجب يمك مو؟ ابو الحاجب. يلا. انا يم ابو الصليب. انا راح اقف هناك. نعم. راوني شطارتكم. okay. وراح اراقب. راقب. حلو. حلو. يلا. يلا. وراك زلم. عافية ابو اللول. زلم وراك. انتبه. ماشي. okay. شوف ايش قد يكفخ بك استاذي، عبن ما بك خير. جايب الاهانة روحك. جانا زبون. السلام عليكم. السلام. السلام. الله. هلا. بشير ايش بيك؟ حضرتك موظف؟ قول لي. شغله. تفضل اخي. قول لي تبيعون حبوب هنا؟ حبوب؟ ايه. ايه نبيع حبوب. شو؟ افتح عينك. لا لا لحظة، اني يعني شو افتح عينك؟ شو افتح عينك؟ راسي وجعني اخوان. يا حبايب لا. الاخ يعرف شغلته ويعرف على وين جاي، حبيبي قول كل شيء عندنا. راسي يوجعني واريد لي حبايه. راسك يوجع، هسه قل له افتح عينك، ليش؟ لان القضية هسه تتعلق يمي. طيب شوي راسك هيك، بس خلي تضربك الشمس. افتح حلقك. ماكل عنبة؟ العنبه؟ ماكل عنبة؟ شوف الصفار مال عنبة مرطول على عينه. هم تدوخ؟ كلش هواية. تعبان جسمك نحلان؟ نحلان ومنتهي. عندك فقر دم. حبيبي اعطيك نصيحة طبية، كثر معلاق وكراف وكرفس، والصبح بيض مسلوق. اخوان اريد حبايه. عمي انت مريض، وينك وين الحبايه؟ امشي قول كرفس امشي. رحم الله والديكم. يلا ابوي روح. الله يخليكم رحم الله. هذا يموت اذا اعطيه حبايه. يموت. سعودي. ممنونين. بشرو. خير من الله. كم شريط بعتوا له؟ يا شريط. يا شريط. ها؟ رجال مريض. طلع نصيحة. نصيحة؟ ايه راسه يوجعه ويدوخ وهذا بيه فقر دم. قلت له كل معلاق. وكراث. كراث. ايه وبيض مسلوق الصبح. وبيض مسلوق. وكرفس. ويروح فقر الدم؟ طبعا. يروح فقر الدم. إيه. وانا راح انفقر. ليش هذا؟ وانا جايبكم هنا تبيعون حبوب لو تشتغلوا لي اطباء. حضرتك طبيب قلب، طبيب لياقه بدنية. لا استاذ هذا نسائية. اسمع، هنا تبيعون حبوب وبس، مفهوم؟ كبسة. واذا الشرطة الشرطة. السلام عليكم. سلام هلا وعنوني. مثل ما فهمتكم اخوان. نعم. نقول لكم شغله. إيه. اشتغلوا، ليش قاعدين هنا؟ استاذ ندور احنا شو نسوي؟ هلا، دا انصحهم اصدقائي. نعم نعم. هلا خير. انا الشرطة. شرطه جماعتنا. جماعتنا. احنا من جماعة الجنرال. شو ملابس شرطي؟ كل شيء ما اعطونا لحد الان. نعم ما جماعتنا راح يزرقوكم. يزرقونا؟ منو؟ جماعتنا الشرطة راح يزرقوكم. راح يجون. راح يجون. راح يجون. اقول لك قبل احنا للشرطة ايش قد كنا ننطي؟ 500 دينار. 500 1 3 4. 5، 6. تاريخ. 3 اضعاف. تاريخ. ما مخبرات. تاريخ. 1500. فلتوا. اي. فلتوا. فلتوا. ادري تعال ايش وقت تفتح؟ بعدين انا ابلغكم. بعدين. ايش؟ هملت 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 هملت، عبرت الشط على مدى، خليتك على راسي، خليتك على راسي.